من الصور الصادمة في مدينة مكناس. كما كنشوفوا سيدة كبيرة في السن جالسة يعني بحال عند بلاغة تسرح قادوس. نعم خليكم معنا. لا لقيناك هنا بحال كتبغي تسرحي هذا القادوس، شنو المشكل هنايا؟ هذا المشكل مخنوق. كيدخل عليكم الدار، كيدخل عليكم الدار الماء؟ لا لا لا، عمر تيدخل عليا الدار يحش ليا الدار يطيح عليه. وانا كنشوف بحال كاين الواد الحار تما. لا لا، الواد الحار هذا مطرطق الواد الحار تما. مشكلة. سيدي بابا در فاطمة الجلالي، حنا عندنا هذا القادس مخنوق دائما تيولي علينا الماء. كيجيو يصوبوه؟ ما تعمرهم ما جاو صاوبوه هكايا، دائما الماء علينا هكا قلت متى تكون الشتا دائما الماء علينا، واخا جاو صاوبوا القوادس وقادوا والو. السلام عليكم. شنو المشكل عندكم اسيدي؟ شنو سميت الحي بعدا؟ سميت الحي سيدي بابا. هو هاد البلاصة بالضبط. درب النقبه. درب النقبه. شنو المشكل في هاد الدرب هذا؟ شفنا فيه انعدام البنية التحتية بصفة نهائية. والو، ما مسكدين حتى شي حاجة هنا، كيكذبوا علينا كل مرة كيجيو لهنا تيقول لك بان راه غنديروا غنفعلوا ندخلوهم زاو حفروهم خلاو الدنيا شو كي دايرة. هذا سميتو عليه الناس هنا اللي كيطيح اللي كيغرق، تدوز الطوموبيل هنا كتغرق، تدوز هذا تيغرق. بغيناهم ينقيو لنا هادشي. انت كتشوف تبرينا ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة. هذا سيدي بابا رقم واحد. هذا الشارع هذا تقريبا حنا تنعانيو منه تقريبا نهار في التسعينات، حنا تنعانيو مع ال chantier هذا. التسعينات الى يومنا هذا. التسعينات والله العظيم من التسعينات. واخا غادي نسولك واحد السؤال، فين المنتخب ديال هذه المنطقة؟ ما كاينش. تيجيو يدقوا علينا الرئيس ديال الدائرة، تيجيو انتخابات تيجيو يدقوا علينا بدار بدار. والله العظيم ما وقفنا معاهم في الانتخابات، والله العظيم على هذا ال chantier هذا، على هذا ال chantier هذا والله العظيم ما داها فينا. تنمشيو عندهم تيتخبعوا منا. واخا شنو الرسالة اليوم؟ انا هذه الرسالة هذه المسؤولين الشرفاء في المدينة، الشرفاء الله يجازيكم بخير. نعم. شوفوا لنا من حالنا هذا الشارع هذا، هذا الشارع هذا راه حنا داخلين في الظلام وخارجين في الظلام والله العظيم. الظلام والبنية التحتية منعدمة. البنية التحتية ما كايناش، ما كايناش، ما كايناش. بحال حنا في دوار دابا. كنت تشوف دابا الزريب، ها هما الزريب قدام الديور، قدام الديور، ها هو عاوتاني العودان قدام الديور. ما كاينش، ما كاينش. الله يجازيكم بخير والله يرحم والدين، وتشوفوا لنا من حالنا من هذا الشيء هذا، الله يجازيكم بخير. السلام عليكم. الله يرحم الوالدين هاد المسؤولين هذا، الله يجازيكم بخير والله يخلف عليكم الا جا صوبوا لنا هاد الكارثة هاد. راه غير ديك الجغيمه ديال البارح د الماء راه غرقنا بالماء. دابا الله يخلف عليكم ويكثر خيركم، راه ولادنا في المحنة وحنا في المحنة. راه الزبالة عايشين في الزبالة، جار عودو دخلتها للدار. وداك station الاول اللي كانوا صوبوا لنا في البرارك راه كان مدفون غير في الارض. راه النهار اللي كيصاوبوا هاد station اللي صاوبوه جديد راهم ما حفروا وشافوه بعينيهم. الله يرحم الوالدين والله يجازيكم بخير. وقبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne Journal 24 وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد.